به النائب الاول لكاتب العام للجامعه الوطنيه في القطاع العام. طيب اكيد الحضور في مختلف المشاريع هذا اليوم، هذه الندوه في نظركم في اي اطار ممكن ان كتندرج هذه الندوه اللي كتحضروا لها اليوم؟ هذه الندوه كمان باش نخبركم بان الجامعه الوطنيه دأبت كل سنه واعتزازا منها وافتخار منها بالخطاب ديال صاحب الجلاله اللي جا في سنه افتتاح السنه القضائيه باكادير، وان الجامعه الوطنيه قطعت عهدا على نفسها ان تنظم كل سنه ملتقى اللي من خلاله سنحاول ننهضوا بالمستوى العلمي ديال الموظفين ديال قطاع العدل، وان هذا القطاع لان كنقولوا كتابه الضبط هي عصب الراحه وهي التي تحرك دوالب المحك، وان تساهم في العمل القضائيه بنسبه تفوق 80%. لهذا هذه الملتقيات وباقي الندوات والايام الدراسيه الهدف منها هو الرفع من المستوى العملي لكتابه الضبط، مع الاضافه باش نخبر بان هذا الجهاز هو الذي يخدم الجميع ولا يخدمه احد. من هذا المنطلق هذا الجامعه الوطنيه قررت وقطعت على نفسها كما قلت بان غادي تدافع على المطالب ديال الموظفين ديال كتابه الضبط باستماته وتحقيق الاهداف والمتوقعات وتنزيل الدستور، لان معنيين بالدستور وبان ملي تناديو بان الموظف ولا القضاء يجب ان يكون في خدمه المواطن، بان المقصود هي هيئه كتابه الضبط، لان هي التي تستقبل وهي التي تجهز النفاذ وهي التي تنفذ. نعم. طيب اكيد النظره اصبحت متجاوزه عن الهيئه القضائيه فقط، انما رحنا كنتحدثوا ايضا عن الخبراء، عن المترجمين، عن العدول، عن الشرطه القضائيه، عن هيئه الاطباء، كذلك نرجعوا دائما للعمود الفقري اللي هو الهيئه ديال كتابه الضبط، وكنسمعوا العديد من المطالب التي تطالبون بها. ما هي ابرز هذه النقاط؟ هو كما ذكرتوا بان الاصلاح ديال العداله في حقيقه ماشي مطلب ديال الساده القضاة والموظفين ديال كتابه الضبط، وانما اصبح مطلب ديال الامه باكملها، وبان كانت عندنا مؤاخذات على الورش ديال الاصلاح اللي كان واحد الوقت وزاره العدل، وللاسف الشديد انها هيئات 17 مشروع دون اشراك جميع الفعاليات الحقوقيه والمعنيه في المجتمع. كاين اغفال، يعني كاين اغفال، لان المشروع ديال الاصلاح ديال القضاء، لان ملي تنقولوا اصلاح ديال القضاء الاصلاح العميق والشامل ديال القضاء معناه ان الامه باكملها معنيه بالامر، وجميع الفاعلين في الحقل السياسي والحقوقي والمجتمع المدني كلهم معنيين باصلاح القضاء، لان من القضاء يمكن لك تعرف المستوى ديال الدوله كمؤشر، هل هي مشجعه على ان يكون استثمارات؟ حنا تندويو على الاقتصاد والازمه العالميه اللي كاينه، واذا به تنغفلوا بان الاصلاح خص يكون كل شيء شارك فيه. لهذا ملي تشوفوا بان هذا الملتقى ولا الملتقيات السابقه انه كان واحد الانفتاح على جميع الهيئات، هذه كهيئه ديال كتابه الضبط تؤمن بالاشراك ديال جميع الفاعلين في المجتمع، لان النظره ديال الاصلاح عندما تكون احاديه لن تؤتي باكلها. كنشكركم جزيل الشكر، وكنشكركم ايضا على الاشاره ديال الاستثمار، فاكيد ان عندكم نظره شموليه، لان البلد اللي ما عندوش القضاء عدل والمنظور الشمولي ديال اصلاح العداله فاكيد غادي تمشي للاستثمارات. كنحييكم على هذه النقطه، واكيد ان ضبط الامور. بارك الله عليكم.